هاد الفيديو خص يتفرج فيه كل مغربي وكل مغربية. اي كاريكاتور على سيدنا الله ينصرو وكيخويو عليه الدم، زعما راك ملطخ بالدماء. وهذه مظاهرة ديال اللي على بالي وبالكم قدام المعهد العربي اللي هو l'Institut du monde arabe في باريس. مظاهرة فيها فلسطينيين وشي وحدين من خوتكم في شمال افريقيا والشرق الاوسط. ما خلا ما دار سيدنا الله ينصرو، الملايين تعطات من ماله الخاص، الملايين ديال فلوس المغاربة من ناحية الضرائب مشاو لديك القضية، الاف ديال المساعدات كتمشي من المغرب لتما. المغرب ما خلا ما دار باش يتوسط ويقاد العلاقات ومع الحل الدولتين، ما خلا ما دار المغرب هاد القضية هادي. الاخر ها هم الرد ديالهم للمغاربة ملكا وشعبا، في حين تم افتتاح مول في رام الله في الضفة الغربية. ونخليكم مع الفيديو. ها الدبكين عام سيدي كيدبكو ياك، وهو بني جلدته في الجهة الاخرى بح كل نهار بالمئات. هما في ال business ما فكروش في بعضياتهم، وانتم يا المغاربة خارجين مسيره مليونيه في الرباط ولا في طنجه ولا ما عرفت فين، في حين مني نهار تزاريت لدابا ما عمرني شفت مسيره مليونيه على الصحراء المغربية. غريبيه فرطات في ال poste ديالها في مايكروسوفت والحلم ديالها، يلي الفيديو ديالها طلع ليا في يوتيوب مني كانت صغيرة في 2019 فاش كانت في ال lycée كتحلم انها تحقق الحلم ديالها، ومني تحقق فرطات في كل شيء على ود هذيك القضية. في حين في نفس الاسبوع تم تهنئة فلسطيني في مايكروسوفت فرطش في ال poste ديالو على حساب بلادو، وهذيك فرطت في ال poste ديالها على حساب دولة أخرى. الإنساني كيتعاطف مع جميع الأبرياء وجميع الأرواح في جميع أقطاب العالم. الإنساني ما كيديرش الطبقية بين الأبرياء وبين الأرواح اللي مشات هباء منثورا. المغاربة عطاو أكثر من الجهد ديالهم في هذه القضية هذه، وفي الاخر تيرجع لكم ببوم زوي ما حرك فيه الفيديو حتى شي حاجة. كمغربي وكمغربيه عرفوا انكم هاد الجنسية هادي وهاد التمغربيت حرام عليكم.